السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حبيت اصور لكم مكان التخييم. طبعا هاي الخيمة مالتي. هاي يشيل 6 نفرات. هذا مكان التخييم. طبعا مكان كلش حلو، مكان راقي ومخدم، يعني جميع الخدمات، وحتى كارت مال مواصلات انطاني، يعني اذا اريد اصعد بالقطار، اصعد بالباصات، او اصعد بالبواخر الموجودة هنا. البواخر عليها خصم بالكارت، لكن الباص والقطار اصعد مجاني. المكان كلش حلو، وخاصة يعني العوائل، جراجات للسيارات، حمامات بالمطبخ، بصالة سينما، صالة ألعاب، ومباشرة صاير يعني قريب البحيرة. هسه هنا عندنا صالة السينما، خلي اشوفكم اياها، صالة الألعاب. نروح ناخذ لنا جولة بالمكان. هنا هاي شاشة العرض مقابلنا، وهاي الجهاز اللي يبث. يعني قاعة للأطفال إذا يريد يجون هنا كذا، هذا يشغلون لهم إياه. هنا عندنا صالة الألعاب، فيشة، عندنا الألعاب الإلكترونية من هنا. هاي اللعبات كلش حلوة. هنا هم عندنا بليارد، بالإضافة لألعاب الأطفال الموجودة برا، يعني المراجيح، شوية شغلات هم الألعاب مال الأطفال. مكان كلش حلو وكبير يعني، وبنفس الوقت رخيص. يعني إذا عندك خيمة، الخيمة ب 23 يورو، يعني تقريبا 25 دولار. المهم راح أبقى بهذا المكان 4 أيام. طبعا من يجون العالم تعرفون بعد المصيف والعالم نازع أرواحها، فسد الكاميرا، لان واحد كاتب لي بالتعليقات انه ما لازم اطلع النسوان بدون حجاب شرعي وما يبرين الذمه وهاي السوالف، لهذا السبب. العالم كلها تتشمس، قاعدين بالشمس، احنا شاردين من الشمس. العالم كلها نازله بالبحر. والله لا يدرون بيه جاي اصورهم، ولا هم عادي عندهم. درجة الحرارة اليوم 34، قوية كلش. هو هذا الكم، يعني مكان التخييم مباشرة باصير على البحيرة. من هذا المكان لأنه يعني بيه شغلات هواية حلوة، لقيت بيه هواية عرب من جماعتنا، هواية لقيت هنا، يعني 4-5 عوائل لحد الآن. موقع مالته همينه كلش حلو، قريب على موقف الباص وقريب على محطة القطار. هنا عندنا مكان للأطفال، مراجيح، منضدة. هذا هنا مكان لعب الأطفال. مكان كلش حلو، حبيت أشارك وياكم هاي التجربة. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وتحياتنا لكم يا غوالي.